السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كدايرين ليك؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير، تكونوا كلكم صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. نتمنى خوتي دوزوا اللي بقى في رمضان بالصحة والعافية وبمغفرة الذنوب يا ربي. ايوا نتمنى خوتي يعجبكم هاد الفيديوهات ديالي اللي ان شاء الله غنزل لكم. واخا خوتي كان عندي التليفون خاسر وخوتي يعني معدية به، ونتمنى خوتي يعجبكم هاد الفيديو هذا. وهانتوما تشوفوا اخوتي اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الطعيمه باللحم ديال الراس. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. هانتوما تشوفوا هنا عندي لحم الراس، هنا عندي اخوتي في العطريه البزار، حرقوم، سكينجبير، شوية ديال الزعفران، وعندي هنا اخوتي البصله. هانتوما مشلضه كندير كلشي اخوتي هنايا في الكوكوت، لان الراس شوية كيشد الطياب ماشي بحال الخضرة، تا كيدخل الطياب. عاد ان شاء الله غادي نزيد عليه الخضرة. انا كندير الراس يطيب وكندير البصله، يجي اخوتي الطعام هذا بنين. كندير العطريه كلشي اخوتي بخطره، وكندير الماء، كندير كلشي بخطره وكنديرو يطيب. هانتوما تشوفوا معنا انا غنزيد الزيت ونزيد الملحة وكندير كلشي يطيب، شوية ديال الملحة وصافي. كنزيد عليه الماء وكنديرو اخوتي حتى كيدخل الطياب، نزيد عليه الخضرة ان شاء الله. هانتوما هذه الخضرة ديالي، عندي هنا اللفت، عندي هنا الدنجال، وعندي هنا الجلبانه، شوية الجلبانه، عندي القرعة الحمراء، وعندي القرعة الخضراء، وعندي خيزو، شوية ديال البسباس، شوية ديال الكروم صافي. وكندير هانتوما تشوفوا هنا راه طاب، خديت الطياب، كندير عليه الخضرة. كنعرفوا الخضرة دغيا كطيب، درنا مع الخضرة راه الخضرة طيب، هو ما يطيب دوب لينا الخضرة ديالتنا صافي. دابا كندير الخضرة الاولى اللي كتشد الطياب، الكروم، خيزو، اللفت والبسباس صافي. وكنسدو عليه وكنخلوه حتى كيطيب، تخليها طياب ان شاء الله. نزيدو عليها الخضرة اللي باقية. دابا ان شاء الله غندير هاد الخضرة هادي وندوز نسد عليها وندوز باش غادي نفور معكم السميده. راه فورتها شحال من خطره. هنا خوتي عندي السميده غنفورها غير التفويره الاولى هادي، كنرشها بالماء صافي. دابا رشيتها غادي نغربلها غير في الكسكاس من الكويرات اللي كيكونوا فيها صافي. هانتوما تشوفوا معايا كنغربلها. هانتوما خوتي كنحيدنا كاع الكويرات اللي فيها صافي. دابا ان شاء الله ندهنها بشوية ديال الزيت، نديرها تفور التفويره الاولى. سميتها خوتي تفور ثلاثة تفويرات. كاع الناس تبارك الله كيعرفوا كيفاش يفوروا، حنا كنبغيو نشاركوا معكم داكشي خوتي اللي وجدنا. ونتمنى خوتي يعجبكم الفيديوهات ديالي، ديروا لهم partage و abonner، الله يسهل عليكم، ديرنا les likes. انا غادي نفور التفويره اللي غنطلعها تفور سميتها. دابا هادي التفويره كتفور ثلاثة ديال المرات، وغندوز باش ان شاء الله نطحن مطيشه اللي غنزيد في الطعام حتى هي. هنا عندي خوتي ربطه ديال الربيع، عندي فلفله حارة، عندي مطيشه رقيقه ومطيشه غليظة. ودابا خوتي غادي ان شاء الله نطحنها. هنا غنديرها حتى تقلى وغنزيدها على الطعام. هنا عندي شوية ديال الحمص راه طايب، هذا الحمص هذا غنزيدو في الاخير صافي. خوتي هنا راه فارت ليا السميده التفويره الاولى، كنرشها بالماء. خوتي غنشارك معكم غير جوج ديال التفويرات هنا خوتي باش ما يطولش ليا الفيديو. وراني خوتي سبق ليا وشاركت معكم الطعام شحال ديال المرات. دابا خوتي غادي نرشها مزيان، نخليها حتى تشرب ان شاء الله ونردها ان شاء الله تفور. دابا غنزيد الخضرة الاخرى اللي باقية، غنخليها نتوما. هنا غنزيد الربيع والقرعه الحمراء والقرعه الخضراء والدنجال. هادو خوتي غير كيطيبوا ما كيشدوش الطياب بزاف، والفلفله حارة ومطيشه ان شاء الله درتها تقلى. غنزيدها هي والحمص. هنا درت دهن السميده بالزيت وبالملحه، وغادي نطلعها تفور التفويره الثانية. وان شاء الله خوتي يعجبكم هاد الفيديوهات ديالي، وما تنساوناش يا العزاز الغاليين من abonner وديرنا les likes وديروا لنا خوتي. نتمنى خوتي تبارطاجوا، ديروا ال partage، ما تنساونا من ال partage. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو يا ربي. ايوا خوتي نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالي صافي. هنا خوتي راه طابت، هنا فورت التفويره الثالثة، غادي نردها تفور وغادي ندوز باش غنسقو الطعام ديالنا. هانتوما تشوفوا تبارك الله المريقه راه طابت. راني زدت مطيشه وزدت الحمص، وغادي ان شاء الله ندوز باش نسقوه. وانا خوتي راه كنا مزروبين دغيا ما تصورش داكشي مزيان. ونتمنى خوتي يعجبكم هاد الفيديو ديالي. الله يسهل عليكم، ديروا لي abonner، متابعه. انا خوتي كنقولها ونعاودها، انا خوتي عندي القناة شوية خوتي ما فيها لا مشاهده لا والو، وتعطلت اخوتي على الفيديوهات لان التليفون كان خاسر ليا. هانتوما خوتي انا كنسقي القيمة ديالي، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. تبارك الله جات خاطره وجات لها مزيناتها. ايوا نتمنى خوتي يديكم الله يعطيكم الخير وما تمناو. ما تنساونا من abonner والجيمات اخوتي. الله يسهل عليكم وتطلع لي الفيديو ديالي، الله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمناو يا ربي. وهذه الطعيمه ديالنا هانتوما تشوفوا معنا هنا سقيتها. وان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي كي قلت لكم. ايوا هنا خوتي هذا هو الطعيمه ديالتنا هي هذه، نتمنى ان شاء الله تعجبكم وبسلام عليكم. فيديو جاي ان شاء الله.